بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة هندسة ونصائح. معكم المهندس سعيد زواوي. قبل البدء لا تنسوا الاشتراك في القناة وكذا تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وكذلك الإعجاب والمشاركة لدعمنا على مواصلة تقديم الفيديوهات على هذه القناة. وأي استفسارات أو أسئلة لا تترددوا في تركها في التعليقات وسوف أرد عليها إن شاء الله. شفنا في الحلقة الماضية كيفية إنشاء ان بروفيلون دون كاناليزاسيون اسينيسمون. كاين حاجة فقط حبيت ننبه عليها المرة اللي فاتت ما درتهاش، هي ابري ما نروحو بيبليوتيك ونديرو لي موديفيكاسيون، نديرو لي كونترانت تاعنا، نشوفو الماتيريو، نروحو لو تيب دو تويو تاعنا. المهم ابري لي موديفيكاسيون تاع البيبليوتيك اي ابري لي موديفيكاسيون تاع البارامتراج نخيرو لو تي ان تاعنا، نروحو نخيرو لارجور دو ترونشي اللي ياخدها اللوجيسيال كوفاديس، انسي كو لا نوميناسيون تاع لي روغار نديرو لو بريفيكس تاعو ار. ابري هادو لي دو زيتاب قلنا نروحو نكرييو ان نوفو ريزو. ابري لا كرياسيون تاع النوفو ريزو هذا ريزو اونيتار، انا كرييت هذا الريزو، نروحو هنايا ونسيليكسيونيو لو نوفو ريزو اللي كريين. لازم نسيليكسيونيوه باش في لا كرياسيون تاع الريزو تاعنا لي كالك يزيد البريفيكس تاع لو نون دو ريزو تاعنا. هذه النقطة باك حبيت نزيدها. في المرة اللي فاتت وصلنا لو بوان وين سيزينا لا بونت في الفيلدو تاعنا او بيان في الكود بروجي تاعنا. جينا هنايا في بروفيلون رحنا كريي ان فيل دو ودرنا له لا بونت اللي لقيناها في ليكسل هي 3%، لكن لا بونت تاع 3% عطات لي دي بروفوندور كبار بزاف. دوكا لازم نروحو موديفيو لا بونت. نجيو هنايا نروحو ايديتي لو فيل دو، سيليكسيوني البروفيل، من بعد سيليكسيوني تو، نجي هنايا موديفي، نطلب في موديفي لي كود فيل دو في لا بونت دو شاك ترونسون نحطو لا بونت مينيمال موان 0,5%. اوكي كيما راني نلاحظ بلي كريا لي لا بونت 0,5 مي دار لي دي شوت. انا واش نروح ندير؟ نجي هنايا نعاود ايديتي لو فيل دو، كليكي سيليكسيوني تو، نجي هنايا موديفي، نروح في الشيت نقولو احكم 0. كيما راني نلاحظ حكم نحالي الشيت، بصح لا بونت هنايا كبرت ولات موان 5 هنا موان 12. نروح نزيد نجي هنايا موديفي، نزيد نقولو لا بونت اعطيلي لا بونت موان 0,5. اوكي كما تلاحظون اصبح لا بونت موان 0,5. وعندي روغار هذا R8 عندي 4 دمي بريسك هذا 4.44، وعندي هذا 5.11 ولا 5.12. عندي لي دو روغار برك هذون لي بروفوندور تاعهم سوبيريور ا 4 نقدروا ناكسبتيهم ماشي مشكل. ونفس الشيء بالنسبه لجميع لي ترونسون اللي قعدونا، نفس الشيء نديروا لهم نفس لي زيتاب اللي درناهم. بعد ما بدلنا لا بونت 0,5% اوتوماتيكمون لازم نروح نوت كالكول نبدل لا بونت، خاطرش لا بونت على نوت كالكول اللي فيريفي لي فيتيس دوتوكوراج انسي كو لا هوتور دو رومبليساج اي لي زوتر كونديسيون هو 3%. انا درت في الكوفاديس درت 0,5 سما انا 5 بور ميل ترونسون كاع ندير له 5 بور ميل. كما تلاحظون انا لي ديامتر كبر، كل ما نصغروا في لا بونت الديامتر تاع الكوليكتور يزيد. نروح موديفيهم هنا كيما هنايا عندي 362 ديامتر تيوريك سما ديامتر نورماليزي 400، هنايا 449 سما يولي 500 عفوا، هنا ثاني 500، هنايا 400 وهنايا 530 يولي 600. هذو هما لي ديامتر نورماليزي او بيان ديامتر فينال اللي راح نديرهم في الكوفاديس. نروح نجي هنايا في البروفيل ايديتي، نجي هنايا عندي من R1 ل R2، عندي هنايا من R1 ل R2، من R2 ل R3 عندي 300 تما نخليه كيما راهو حتى لهنا هذا ثاني نخليه كيما راهو. ومن بعد من R3 ل R4، من R3 R4 ل R5 عندي 400، R3 ل R4 400، R4 R5 400. نزيدو نروحو هنايا R5 R6 R7 500 500. نروح هنايا من R7 ل R8 ل R9 عندي 600، R7 600، R8 R9
600. C'est bon, c'est terminé. OK. Cliquez OK. نجي هنايا روماركي بلي كما تلاحظون لي ديامتر تشونجاو. 300 400 500 و 600 لي ديامتر اللي لقيتهم في لانوت كالكول درتهم هنايا في الكوفاديس. والان نروح نشوفوا ليطاب سويفونت هي لي بروفيل اون ترافير. نحب ندير ان بروفيل اون ترافير اونتر دو نو سبيسياليزي في الريزو تاعي. نجي هنايا بروفيل اون ترافير، عندي دو شوا، اما ندير لي بروفيل اون ترافير كامل الريزو ou bien ندير entre deux nœuds ou bien deux regards. لو كا هذا انا راح ندير entre deux regards، نكليكي عليه راح نخير regard مثلا regard نيميرو 1 حتى regard نيميرو 3. الانترفال دي تابيلاسيون هو شاك 5 متر يدير لي بروفيل اون ترافير. نروح لي تيب دي ماتريو نخير في الرومبلي، مثلا في الرومبلي ندير تير فيجيتال فاليدي كيتي. لوروباج صابل دو روباج نخير صابل تريتي هنايا، اي نوع تاع صابل المهم يكون كونفورم مع المارشي او بيان مع. نخير هنايا لو تيب دو صابل، هنايا الكولور تاع الصابل، كليكي فاليدي كيتي. نروحو هنايا لي بوز، كليكي هنا نخير لو تيب دو صابل اللي راح نديرو كوم ان لي صابل طرونشي. نخير لا كولور تاعو باغ اكزومبل هنا نحطو الجون، ندير فاليدي كيتي. من بعد نجي هنايا ليشال تاع البروفيل 1 سنتيم على 1 سنتيم. بلون دو كومباريزون نخليه 1 متر، نكليكي اوكي. ومن بعد نروح نخير اون دروا وين نحط لي بروفيل اون ترافير تاعي. وليت لي بروفيل اون ترافير. نجي هنايا وليك هنا باغ اكزومبل روغار R1 R2 عندي لو بروميي بروفيل اون ترافير لو رومبلي لو روباج اللي تصابل كيما لي كولور اللي خيرتهم في الريغلاج تاع البروفيل اون ترافير. كاينه حاجه واحده اخرى تاني الميتري، نحب ندير ريكابيتولاتيف دي زيليمون سيليكسيوني كليكي يعطي لي كاركتيرستيك جيومتريك تاع لو ريزو تاعي، لو نون دو روغار، لو موديل دو روغار، l'implantation ou bien les coordonnées x, y, le z t1, le z fil d'eau et les autres caractéristiques géométriques. ثاني كاينه حاجه نحب ندير متري بار ترونسون، نحسب لي فوليم de sable de robage, volume de remblai ainsi que toutes les quantités اللي كاينين في الريزو. نخير متري بار ترونسون، نجي entre deux nœuds sélectionner، نروح par exemple نبدا من R1 حتى R3 et bon. هنايا سيليكسيوني لي زيليمون اللي راني حاب نافيشيهم في الطابلو دو ميتري، سيليكسيوني سور اوكي، خلي كلش كيما راه اوكي. تجي هنايا هاوليك لي فوليم دو فوي، وهنا عندي فوليم دو ليت بوز لي صابل، ومن بعد عندي فوليم دو رومبلي انسي كو دو فوليم دو روباج. هذا ما نحتاج فقط ريزون اونيتير. درت لكم لافيكتاسيون دي بروفيل اون لون ainsi que l'affectation des codes projet في البروفيل اون لون. درت لكم comment modifier et affecter les diamètres ainsi que درت لكم le profil en travers et un petit rapport de métrie. في السلسله القادمه ان شاء الله راح نشوفوا exécution des raisons des eaux pluviales، نشوفوا فيه comment introduire les données climatiques coefficient de Montana A et B ainsi que. إذا تابعونا في الحلقات المقبلة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.